Bonjour tout le monde et bienvenue dans notre deuxième épisode de probabilité. Aujourd'hui, on va faire une application sur qu'on a fait dans la première épisode, à savoir le vocabulaire de base de probabilité et les propriétés importantes à savoir sur les ensembles. Faites l'application et rédites la logique de probabilité. Ou l'application que j'ai une idée على la méthodologie باش كيتخرج اي exercice de probabilité. Donc الا فهمتي هاد l'exercice وخدمتيه وتبعتي معايا في لا كوريكت غادي تكون سي بون ديفلوبيت لا ميثودولوجي باش انك تقدر تحل اي exercice en probabilité. L'exercice غادي تلقاوه اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. اسيو انكم تخرجوه عادش تتبعوا معايا في لا كوريكسيون. الا ما كنتوش ديجا قارين لا probabilité فراه غادي يجيكم صعيب. دونك تبعوا معايا ديريكتومون في لا كوريكسيون. Donc, l'exercice d'application, أول حاجة كيخصنا نديرو هي أننا interpréter les données ديالنا sous forme de cardinal. عطينا sur 100 étudiants 49 étudiants la sociologie. Donc, l'univers اللي حنا خدامين عليه هو 100 étudiants. داكشي علاش j'ai écrit cardinal oméga égale 100. La sociologie غادي نرمزو لها ب S. Ou la gestion رمزوا لها ب E ou l'économie رمزوا لها ب E ou la gestion ب G. Donc cardinal S égale 49. Après قال لك la sociologie 10 étudier la sociologie et la gestion. اشنو كنا قلنا في la première séance قلنا بلي A que tu interprètes comme étant une intersection ou que tu interprètes comme étant une union. D'accord? Donc cardinal S inter G غادي تكون كتساوي 10 وكاردينال S après قالوا لينا 15 étudier la sociologie et l'économie, c'est-à-dire cardinal S inter E égale à 15, 11 économie, l'économie et la gestion, donc cardinal E inter G égale à 11, après قال لك 3 étudier la sociologie et la gestion mais pas l'économie, donc cardinal S inter G inter E bar égale 3. Après قال لك 74 la sociologie ou la gestion. Donc cardinal S union G égale 74. Et 16 l'économie seulement. Donc l'économie seulement. On doit éliminer les étudiants qui ont l'économie. D'accord? La sociologie et la gestion. Ça marche? L'économie seulement. Donc il est cardinal E بوحدها نقدر فقدروا لو نومبر ديتيديون يقدر يكون كيقرا لا سوسيولوجي او لا جيستيون او ميم طون مع ليكونومي الوغ كو حنا اون كيستيون كنقلبوا غير على ليكونومي سولمون دونك اون دوا اليميني لا سوسيولوجي اي لا جيستيون بور اليميني هاد لا سوسيولوجي اي لا جيستيون غادي ندير او انتر اس يونيون جي بار مي كندير اس يونيون جي يعني راه كنجمع تو لي زيليمون اللي كاينين في اس و جي مي كندير ليها بار كيتحيدوا كومبليتمون يعني يجدوا بحال اليمينيتهم ودرت الانترسيكسيون ديالهم مع او باش يخرج ليا هاد لو نومبر 16 صافا تري بيان وهادو هما لي فورمول باش نبقاو خدامين ديما دونك هاد لي فورمول vous devez les retenir حيت هما باش نبقاو خدامين هادي اول حاجه كاردينال ا بار كتساوي كاردينال اوميغا ناقص كاردينال ا هادي الفورمول ديال كومبليمونتير. Après, la deuxième formule, cardinal A plus cardinal B égale l'union plus l'intersection. Après, elle dit cardinal A égale cardinal A inter B plus A inter B bar. Ce sont des formules très importantes et qui sont faciles à démontrer. Ou les femmes, tu as la démonstration d'hier, c'est bon, il y a que tu fais une fois pour toutes. Pour faire la démonstration, on va comme une démonstration باش تفهموا هذا الشيء. دونك لا بروميير فورمول قلنا اوميغا هو هذا لونيفير وهذا مثلا هو تو سامبلومون هنايا بحال قلنا ا بلس ا بار كتساوي اوميغا ها هي ا هي هاد البلاصه اللي الوسط ا بار هو هذا الشيء اللي خارج ا ولا جمعناهم بجوج كيعطينا اوميغا هذه شي حاجه اللي تري سامبل. لا دوزيام فورمول هي ديال ا بلس بي كتساوي ليا ا يونيون بي بلس ا انتر بي. هادي علاش منين جبتها نو تقول لي نورمالمون خاصها تساوي غير ا يونيون بي حيتاش ا يونيون بي هي اللي جامعه ليا هادشي كامل
لكن المشكل فين كاين؟ هو انه ا فيها لانترسيكسيون ما بين ا و بي، و بي حتى هي فيها لانترسيكسيون ما بين ا و بي. الا رمزنا لهم بحال هكاك، عندي كاردينال ا ها هو، عندي كاردينال بي مثلا هو هذا. الا لاحظتوا هاد البلاصه ديال لانترسيكسيون للوسط معاوده دو فوا، بما انها معاوده دو فوا دونك مي غادي ندير كاردينال ا بلس كاردينال بي خاصها تساوي ليا لونيون، حيتاش الا لاحظتوا ها لونيون كيفاش داير ا بي، لونيون داير بحال هكا. هاد البارتي لي الوسط ما فيهاش خطوطه غادي نها وغادي نها، يعني لانترسيكسيون كاينه غير اون سول فوا. هنايا كاينين دو فوا، دونك خاصني ندير ا بلس بي هي ا اونيون بي زائد لانترسيكسيون، وهذه هي منين جات لا فورمول. s'il vous plaît الا مشيتو تما فهمتوش شي حاجه مزيان vous pouvez me contacter sur Instagram ou vous pouvez m'appeler, je suis à votre disposition. D'accord. Donc après عندي كاردينال، المهم راه لي كونتاكت ديالي كاملين تلقاهم في لا ديسكريبسيون. ابخي عندي كاردينال ا كيساوي كاردينال ا انتر بي بلس كاردينال ا انتر بي بار. هذه حتى هي سي تري فاسيل صح عليكم. عندي ا عندي بي، قالك هاد الكاردينال ديال ا شنو كيساوي. غنجي نشوفو دابا الكاردينال ا انتر بي، ها هو ا انتر بي هو داكشي اللي مشترك ما بين ا و بي. دابا كنقلبوا على ا انتر بي بار. باش نقلبوا على ا انتر بي بار خصني نشوف بعدا فين هي بي بار. بي بار هي اي حاجه كاينه في لونيفير اللي خارجه على بي. داكور. وي اي انكلو هاد البارتي من ا. دونك بي بار انتر ا، بي بار انتر ا هي هاد البارتي من ا، يعني هي لي زيليمون ديال ا اللي ما كاينينش في بي. دونك هي هاد البارتي. اي سي بوركوا المجموع ديال A inter B زائد A inter B bar كيعطيني A. D'accord. Très bien. D'abord, on peut résoudre notre exercice. دابا من عطيتكم لي فورمول، عطيتكم لي لونسور، عطيتكم لي فورمول تقدروا تخرجوه لراسكم، تخرجوا هاد لي كيسيون. الا ما عرفتوش ليهم عاداش ندوزو لا كوريكسيون معايا. دونك اول حاجه قالك هنايا كنقلبوا على كاردينال اس انتر جي انتر او. لا كيسيون شنو هي كانت كومبيان ديتيديون سويف لي 3 ماتيير. تقولي علاش ما درناش لونيون وعلاش درنا لانترسيكسيون؟ ما درناش لونيون حيتاش الا قلت لك مثلا ها هو مثلا هنا عندي اس هنا جي هنا او. الا قلت لك لونيون كاردينال ديال اس اونيون جي اونيون او، راه هاد لو بوين هذا كينتمي للونيون. وانايا ما كنقلبش على شي ايتيديون اللي كيقرا لا سوسيولوجي بوحدها، انا كنقلب على لي زيتيديون اللي كيقراو لي 3 ماتيير على فوا، ا سافوار هاد البارتي اللي مشاركه ما بيناتهم بثلاثه. فمارش هنايا غادي دير بحال هكا الغرافيك وتحط لا كيسيون ديالك قدامك وتشوف لي دوني اللي عندك وتحط لي بروبريتي اللي عندك وتحاول تخرج من هاد لي بروبريتي تشوف كيفاش تقدر تلقى هاد كاردينال اس انتر جي انتر او. فما تو سامبلومون الا فكرتي فيها غادي تقدر تلقى باللي تقدر تخرجها بهاد لا فورمول. الا اعتبرنا مثلا اس انتر جي كامله هي او هي ا ياك، اس انتر جي كتساوي ليا اس انتر جي انتر او بار زائد اس انتر جي انتر او، وهذه هي لا فورمول اللي عندي هنا. ها كيفاش غادا تولي عندي كاردينال اس انتر جي ايغال كاردينال اس انتر جي انتر او زائد كاردينال اس انتر جي انتر او بار. بحال اعتبرتي هذه كامله هي ا ياك، ها هي ا وهذه بي، هذه ا
هذه بي بار تو سامبلومون بحال حطيت هاد لا فورمول حطيتها تمايا تو سامبلومون ما درت حتى شي حاجه ساشون كو هاد كاردينال اس انتر جي عندي في لي دوني ها هي 10 و اس انتر جي انتر او هي اللي كنقلب عليها اس انتر جي انتر او بار حتى هي عندي في لي دوني دونك تو سامبلومون غادي غير نقلبهم وغادي تخرج ليا كاردينال اس انتر جي انتر او بار كاردينال اس انتر جي انتر او غادي تساوي ليا تو سامبلومون 10 موان شحال S inter G inter E bar et 3. Donc, cet étudiant qui étudie à la fois la sociologie et l'économie et la gestion. D'accord? Donc, cette donnée va être la réponse va être les données. On va faire une autre question. S inter G inter E égale 7. Très bien. D'abord, on va regarder le cardinal de G. Cardinal de G كيفاش نقدروا نخرجوه حتى هويا حاولوا تشوفوا لي فورمول وتشوفوا لي دوني اللي عندكم وتشوفوا واش تقدروا تخرجوه بان فورمول. الا لاحظتي مزيان غادي تلقى بلي تقدر تخرجوا بلا دوزيام فورمول. عندي اس يونيون جي ياك ها هي وعندي اس انتر جي ها هي وعندي كاردينال اس هو هذا غيبقى ليا غير كاردينال ا واللي كنقلب عليه هو كاردينال جي تو سامبلومون. دونك لا فورمول شنو كتقول؟ كتقول لي بلي كاردينال ديال اس ياك بلس كاردينال جي ايغال كاردينال ديال اس يونيون جي بلس كاردينال اس انتر جي. ça marche. دونك شنو غادا تقول لي؟ غتقول لي عندي كاردينال جي تو سامبلومون عندي كاردينال اس شحال 49 بلس جي هي اللي كنقلبوا عليها كتساوي هي لونيون هي 74 و اس انتر جي كتساوي 10 بلس 10. دونك تو سامبلومون غادا تولي هي 74 بلس 10 موان 49 كاردينال جي كتساوي 35. صافا. دونك غادي نزيدوها هنايا في لي دوني كاردينال جي ايغال 35. تري بيان. ابخي كنقلبوا على لي ستوديون اللي كيقراو ليكونومي ا سافوار كاردينال او. كيفاش غادي نجبد هاد كاردينال او ابارتير من لي دوني كو جي. دونك باش نجبد كاردينال ديال او نقدر الا ما بانتش ليكم في لي فورمول تقدر تعتمد على الجرافيك باش تلقاه. دونك الا بغيت نجبدها نحاولوا نشوفوا شنو اللي عندي في لي دوني كيتعلق ب او. عندي اس انتر او هي هادي ها هي ياك عندي او انتر جي هي هاد البارتي وعندي اس انتر جي انتر او بار ما كتعلقش ب او ماشي مشكل. après وعندي او انتر اس يونيون جي لو تو بار وعندي اس انتر جي انتر او. تري بيان. دونك هاد او انتر اس يونيون جي بار هي تو لي زيليمون اللي كاينين في او وما كاينينش في اس ولا جي. دونك هي هاد لا بارتي ça marche. هي هاد لا بارتي. دونك il suffit انني نجمع هاد لا بارتي مع اس انتر جي مع او لا مع اس انتر او مع او انتر جي ونقص منهم هاد البارتي اللي معاوده دو فوا. علاش؟ حيت كاينه في الا فوا في اس انتر او وكاينه في الا فوا في جي انتر او. دونك غادي ندير هاد لا بارتي زائد لانترسيكسيون ما بين اس انتر او زائد لانترسيكسيون ما بين جي انتر او ناقص لانترسيكسيون ما بيناتهم بثلاثه. وتبعوا معايا دابا كي غادي تولي لا فورمول. Je sais que c'est un peu nouveau, c'est un peu difficile, mais là ركزتي معاه غادي يجيك c'est très facile. Donc غتولي عندي كاردينال او اش كتساوي ليا كاردينال ها هو ديال او انتر اس يونيون جي لو تو بار زائد
cardinal ديال S inter E زائد cardinal ديال G inter E ناقص cardinal ديال S inter E inter G. Très bien. Donc غادي تولي عندي comme suivant. E inter S union G le tout bar هي 16 زائد S inter E هي 15 زائد G inter E هي 11 l'intersection ما بيناتهم بثلاثة هي 7 ها هي moins 7. Donc غادي تولي عندي 16 plus 15 31 plus 11 42 moins 7 هي 35. Donc cardinal E كيساوي 35. D'abord باقا لينا la dernière question. قالوا لنا combien d'étudiants n'étudient aucune matière. Très bien. Donc باش نجبدو aucune les étudiants qui étudient aucune matière اشنو خاصنا ندير؟ حتى هي سي تري فاسيل. اي من الجرافيك ديما ملي توحل شوف في الجرافيك ويبان لك الاشكال فين كاين. هات عندي هات ها اف ها جي وها مزيان. انا علاش كنقلب على اس يونيون جي يونيون او لو توبا، يعني كنقلب على هادشي اللي برا اللي ما قايس لا اس لا جي لا او. لي زيتيديون اللي ما كيقراو حتى شي ماتير هنايا كيفاش غادي نقدر نجبدهم؟ خصني اليميني هادشي ديال الوسط ياك. وحنايا شنو عارفين عندي مثلا عندي اس يونيون جي هي هادي ها هي كاينه اس يونيون جي اس يونيون جي اللي فيها تو لي زيليمون ديال اس وديال جي داكور. و او ميم طون عندنا هاد البارتي هادي اللي لتحت او انتر اس يونيون جي لو تو بار، يعني عندي البارتي اللي فيها غير لي زيليمون ديال او. دونك حتى هي كاينه. دونك تو سامبلومون شنو ندير الكاردينال ديال اوميغا ونقص منه اس يونيون جي ونقص منه او انتر اس يونيون جي لو تو بار. غتولي عندي كوم سويفون. غتولي عندي كاردينال ديال اس يونيون جي يونيون او لو تو بار ايكال كاردينال اوميغا موان كاردينال ديال S union G moins cardinal ديال E inter S union G le tout bas. Tout simplement cardinal oméga كيساوي 100 S union G كتساوي 74 و E inter S union G هي 16. دونك 74 بلس 16 هي 90 100 ناقص 90 هي 10. Tout simplement. Donc, à chaque les étudiants n'étudient aucune matière. Très bien. Donc, quand il y a l'application sur le vocabulaire de base et les formules de base de probabilité, la séance G, l'analyse combinatoire, ou à savoir le dénombrement, l'arrangement sans répétition avec répétition, la permutation sans répétition avec répétition, ou les coefficients binomiaux, les coefficients d'ordre, les cas كاملين وغادي نديرو plusieurs exercices. Donc voilà, si vous avez aimé l'épisode, n'oubliez pas de liker la vidéo et de la partager avec vos amis et laissez-moi un commentaire positif. Et merci pour votre attention et à la prochaine.